ناس كتير جدا بتتلخبط ما بين الزوائد اللحميه للكبار ولحميه الاطفال، مش عارفه الفرق بينهم. سريعا، زوائد اللحميه للكبار نمره واحد بتبقى الواحد كبير 15 20 30 50 سنه، وبتبقى جوه الانف من بره زوائد حاجات زايده، يا اما جوه الانف بس يا اما في الجيب الانفي وزقت بين الجيب الانفي وخرجت في الانف. تشخيصها ببص عليها بعناية، ببص بالمنظار، ولو شكيت بروح عامل اشعه مقطعيه نطمن على الدنيا كلها عامله ازاي. امال لحميه الاطفال، لحميه الاطفال زي ما انتم شايفين كده بنسميها خلف الانف. بنشخصها الطفل بيشتكي بايه، ولا بيعرف يتنفس، بيشخر، مناخيره مسدوده، مخاط، مشاكل في البق، شفايف كبيره، مشكله في السمع، مشكله في الحلق. بنشخصها ازاي؟ بنشخصها يا اما ببص هنا ممكن الاقي حته لحميه، يا اما بجيب المنظار ده وادخله كده من البق وابص بيه من ورا على اللحميه، يا اما بجيب المنظار بتاع الالياف الضوئيه ده، الاجهزه كلها موجوده، منظار الالياف الضوئيه، وبدخله من الانف كده اهو واوصل فيه لغايه هنا واشوف اللحميه. طالما شفنا اللحميه خلاص لازم تتعمل، لان هي ممكن تعمل لي مشاكل في السمع، تعمل لي مشاكل شفايف الطفل، ممكن تعمل مشاكل في حاجات كتير جدا. العلاج يا اما اول حاجه لحميه الاطفال ديا اسهل علاج ليها الاستئصال بالكحاته، بجيب الكحاته كده واروح مدخلها وشايلها. انما ممكن عندنا الكوبليشن، بدخل الكوبليشن من بق واروح داخل كده وبستأصل اللحميه بجهاز الكوبليشن. موضوع سهل والفرق سهل وواضح. تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم.